جهودنا متواصلة لإرضائكم. نحاول قدر المستطاع تلبية رغبات الزبون وجعل رغباته تتحقق في واجهة لطالما كانت من رغباته. والآن نترككم لمشاهدة عملنا. شكرا لحسن المشاهدة والاستماع. كما نخبركم إننا ننتظر تعليقاتكم. يعني ما ضربش عام هو مشهور. هذه ديال الشركة المصنعة، يعني اللي صنعات هاد لا ماشينات، وهذه الخدمة ديال الصنايعي المغربي ديال الدواب. خدمة الدواب. يا عمر بابا ما تموت. تموت الماكينة ما تموت هي. ما تموت.